كبر لك الشان الكعموش. الناس ما كانتش تبغي تاكل الغنمي، كانت تجيها عايب. دابا انا شاري والديك ب 6000 درهم، وخا كل لحمك كيزيد في العسو، ولكن والله يا والديك تنعهبك ثلاثيبه، غناكل فيك 3 شهر. هاي هاي على خانز ليغا، كبر لك الشان منى. فاش قلت لك الكعموش ما رضيتيش، وخا على والديك 6000 درهم كانت كتشري لي عجل في ذاك الوقت. كنت باغي نركبك في هوندا ونوكلك جلباله، ولكن ما تستاهلش، وليتي تخرج فيا عينيك. والديك زين جنوي كتسناك. انا ريشتك مرة مرة كيتغير لك اللون والشكل. هاد الشناقه ولاد الحرام صابغينك، شوية غتبقى فيك على البطانه. ولكن والله يا والديك لا طلقتك، عيقتي عليا بزاف، سكت لك بلا قياس. انا ما بقيتش غنزيد من هنا، انا نعس هنا. انا شاريك ب 6000 درهم، اباغي تنعس هنا؟ زيد لمك ولا نسلخك هنا. مالك الحمار مع هذاك الخروف؟ شريته ب 6000 درهم، ابغى ينعس هنا. وعمي سبع راه عيق عليا هاد الدحش. من عند من خديتيه؟ شريته من عند عسيله. وعمي سبع، من نهار طلع هاد عسيله وحنا مدلولين. كنتي انت داير لينا قايمة في الغابه. كون هاني يا ولدي، الخروف اترجع المياه الى مجاريها. شوف السي الحمار طلق هذاك المياه، اعلم لي حيوانات الغابة كلهم، غدا عندنا اجتماع في الغابه. شكرا عمي السبع. يا حيوانات الغابة، ما تسمعوا الأخبار الخير. قال ليكم عمكم السبع غدا كاين اجتماع. مالك داك المغوفل، ما بغيتيش تفوتني عليك؟ شوف عسيله، غنديروا التصويت، اللي بغاك الله يسهل عليك. مالك ايداك المغوفل، ما بغيتيش تفوتني عليك؟ شوف عسيله، غنديروا التصويت، اللي بغاك الله يسهل عليك. مقلتي عايب، ولكن راك غتندم. شوف هاد المغوفل باغي يربحني، الا ربحني كعد حتى ربحني مشيت نموت. حنا معاك عمي عسيله. شوف سبابك في عذابك هو داك الخروف اللي بعتي ليا. أنا معك عمي سبع، على تأتيني من الحمار وعالسيلة. هذا واجب اسي لخرف. سير فرق هذ الاوراق على الحيوانات. سير فرق هاد الوراق على الحيوانات. ما كاين غير حزب الجهالة والتسمية. سير فرق هاد الوراق على الحيوانات وقول لهم ما كاين غير حزب التجمع العالمي للاشرار. Lawrence, my compliments to the chef. This is superb. Truly a feast fit for a king, Bernard. مرحبا بكم صحابي وحبابي. فاش ربح عمي سبع غادي يحيد عليكم تصارى. صوتوا على حزب التجمع العالمي للأشرار. Welcome. Every vote counts. It's an honor to be here. سربيو عفاكم، رحنا معطلين. داها عمي عسيلة. عمي عسيلة مشى ورجع، والسبع شدوا لوجع. ما سبقتيش الخروف، انا اللي عتقتك من الحمار. صدقتي غادر بيا والحمار سبق عليك. شكرا لجميع الحيوانات اللي صوتوا علي، انا فرحان. شوفوا، من اليام لحم الانسات غادي اطيح 50 ريال للكيلو، غادي نستورد لكم البشر من الهند. عسيلة عسيلة عسيلة.